خوتي المتبعين داخل الوطن وخارج الوطن. كما شفتوا خوتي المشاهدين، اليوم جيتكم فيديو جديد خوتي المشاهدين. غادي نشارككم معكم العواشر ديالي ان شاء الله. وكما شفتوا خوتي المشاهدين غنطيب الرفيسه تاع العواشر، وبقاو معايا خوتي المشاهدين حتى لاخر الفيديو. بقاو مع اختكم سميه الدكاليه. رفيسه كان نهار العواشر كنديروا رفيسه. كما شفتوا خوتي المتبعين، راني كندير الميكه باش ما تقطعش لي الورقة ديال الرفيسه. ها هما كما شفتوا دابا هاد الميكه اللي كندير انا كتبقى الورقة كما هي، كتهزيها مجموعة ما كتقطعش، ملي كطيحي تقرصي بحال هكا في الرفيسه ما كتقطعش لك الورقة ديال الرفيسه. ايوا كما شفتوها، شوفوا الرفيسه تبارك الله خوتي المشاهدين كيفاش كتجي، كيفاش كتجي الورقة ديالها كتجي رقيقه نيت. كنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم هاد الفيديوهات ديال اللي كنلوح. دابا كما شفتوا شحال طيبت الطاقله ديال الرفيسه خوتي المشاهدين. كما شفتوا خوتي المتابعين، راني رديت دابا البلون ديال الرفيسه، انا كنردها بالقديده كما شفتوا خوتي المشاهدين. ونديرها فيها الدجاج، ها هو نديرها فيها الدجاج. وكنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم الفيديو ديالي. دابا رديت البصله والقديده يتشحروا مزيان. عاد ندير العدس وندير الحلبة وتنحمص في السخاء، ودرتو الفول مدشش والعدس والحلبه تيتشحر مزيان القديد والدجاج. عاد نرمي هذاك عاد نرمي الفول والحلبه والعدس. بقاو معايا خوتي المتبعين. خوتي المتبعين، هاد الدجاج القديد تشحر مزيان. دابا غادي نرمي هادشي الفول والعدس وحمص حلبة. غيبدا يتشحر مزيان. كما شفتوا خوتي المشاهدين، الرفيسه ديال العواشر اللي وريتكم بالقديده تبارك الله، وبالصحه والراحة خوتي المشاهدين. وبقاو معايا ان شاء الله حتى الصباح ان شاء الله، ويكون فطور ديال العواشر. وبقاو معايا خوتي المشاهدين. السلام عليكم خوتي المتابعين. كما شفتوا البارح طيبنا الرفيسه ووريتها لخوتي المشاهدين، واليوم ثاني كنشارك معكم الفطور ديالي ديال العواشر، فطور بسيط. كنتمنى خوتي يعجبكم هذا الفطور ديالي. دابا راني معمره اتاي كما كتشوفوا. مرحبا بكم عند اختكم سميه الدكاليه. كما كتشوفوها العواشر ديالنا السلعة محطوطة في التفصيل، كنديروا المخمار نهار العواشر. وكنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم الفيديوهات ديالي، وما تنساوش تبارطاجوا خوتي القناة ديالي، تبارطاجوها، وما تنساوش واحد j'aime وواحد like. وبسلامه عليكم خوتي المشاهدين.